السلام عليكم خوتي خواتاتي، واش راكم؟ لاباس بخير ولا بكري خير؟ يوم جديد، نهار جديد وقصة جديدة. نتمنى تكونوا بصحة وعافية وتكونوا بخير وعلى خير. خوتي العزاز، اليوم قصتنا تقول لك خبزة طاحت على كلب راقد. هذا ينطبق 1,000,000% على قصة حبيبنا فهمي. حبيبنا فهمي هذا من أقصى مدن الشرق الجزائري في وقت العشرية السوداء. خوتي العزاز، كان هذاك وين خسر البكالوريا وما عنده وين يروح. كان يسكن في دائرة من دوائر الشرق الجزائري المعزولة، ميتة اقتصاديا، منطقة متفجرة أمنيا، وكما يقول لك مفككة اجتماعيا بسبب العشرية السوداء. واحد ما يثيق فيه الآخر، كل واحد يخاف من الآخر، كل واحد يتوجس من الآخر. يا حبيبنا زاد شوية كي سخنت العشرية السوداء جاه l'ordre visite. خوتي العزاز، راح فوت la visite sans سمير سكيمي بالخلعة، وكي ولا زاد واش زاد وبعثوا لهم l'ordre d'appel. L'ordre d'appel وقيلا راح في 96 دخل في la classe D، دخل في mois décembre، في ثلاثي trois quatrième trimestre، الفصل الرابع من 96. دخل خاوتي العزاز فوت service militaire تاعو، وما كان لا نقول لكم رسائل تهديد وجاو شحال خطاطب دارهم، قال لهم كي يجي يقولوا يجي لعندنا والاخر ومنا. وكان دائما يحاول يتصل بدار خالو اللي جاي في مدينة تبسة، يتصل ال fixe لتما ويطلب منهم النهار اللي يعاود فيه باش يهضر مع يماه وباباه. كانوا يقولوا له حذاري تولي لهنا. المنطقة تاعهم كانت منطقة متفجرة أمنيا، منطقة يعني يجي لتما راه ça va pas، ما كاش ما واحد ما يقدر يضمن له يبات الليلة هذيك الأولانية. كانوا يحوسوا عليه، قالوا يا يلتحق بنا يا نقيم عليه الحد. سي خونا كمل service militaire، واش يدير مباشرة كي كمل ال service militaire تاعو؟ للعلم خوتي العزاز، ال service national تاعو فوتو في ولاية الجنوب الجزائري في تمنراست. نهار كمل الخدمة الوطنية تاعو راح مباشرة دخل العاصمة وبدا يحوس على خدمة في ال chantier، في القهاوي، وين جات. واش ساعدو هذاك؟ انه النهار الاول راح مباشرة سلم روحو لمركز امن، قال لهم voilà راني خرجت في service national وانا نسكن راني مطارد، راني نحوس نخدم هنايا. حن عليه واحد الشرطي يعرف واحد مولا قهوة، دبر له بلاصة لتما وبدات تمشي الحالة. من داك قهوة، من داك في restaurant، منا بعد يروح les chantiers parce que chantier امنوا له تاني رقاد، وهو يخدم مسكين وهو يسترزق. في مرة من المرات خوتي العزاز ما تفاهموش مع واحد السيد مول chantier، حاوزهم من تما في الليل. heureusement كان الصيف، وقيلا خلصهم كيما حب هو. المهم كان لهم عرقهم منا منا. وجا هذا قلت لكم فهمي مع غلط في اسمه حمدي خاوتي العزاز. جا هو واحد صاحبو واسمو عامر، جا معاه مسكين، تمشاو الليل كامل. هنا كنا في 99، كان couvre-feu خلاص، ولكن شغل المنطقة كانت الهدنة كامل. مسكين كان في ضواحي العاصمة، جا معاه، جا على طرف الطريق ولقاو واحد ضالو هكذاك، لقاو ضالو يعني impasse وين يفوت، plutôt impasse un canal وين يفوت مياه الامطار في الشتاء. مساكن واش راحوا توزاو تما تخباو، داو معاهم شوية دخان، شوية فرماج، شوية خبز، شوية كاشير. راك تعرفوا الخبز تاع الوقت هذاك déjà 3 سوايع مور ما يخرج يولي ما يتنكرش، imagine-toi العشية. داو معاهم زوج قرع تاع ماء، ماشي même pas سيد عمرهم روبيني. راحوا مساكن تخباو تما في انتظار يطلع عليهم النهار، كش ما يدبروا بلاصة، كش ما يروحوا عند شي واحد من صحابهم. المهم شغل ما يباتوش برا برك، هذا ما يكونش مكشوفين، on sait jamais واش يصرا. والوضع الامني هذاك الوقت كان ما يسكنش. خاوتي العزاز، راحوا لتما البلاصة هذيك باش يباتوا الليلة هذيك، ما لقاوش راحتهم، كلاهم الناموس، كلاهم الناموس بواحد الطريقة ما تقدرش تخيلوها. بداو يمشيو في الخرش هذوك كامل منا في ضواحي رويبه خاوتي العزاز، في المروج هذوك الخرش هذاك، واذا بهم يلقاو واحد البلاصة فيها القصب وفيها شغل روطه مهجورة مرمية على طرف الطريق الكبيرة، القصب منا من هيك منا. واش يديروا مساكن؟ قرروا يتخباو فيها. خاوتي العزاز، راحوا قرروا يتخباو فيها، باتوا هذيك الليلة. غدا من داك راحوا عند صحابهم، باتوا عند صحابهم. ودبروا لهم خدمة واحدة اخرى في هذوك البلايص برك، في ال chantier، يعسوا في الليل ويخدموا في النهار. تما راهم يباتوا عند السيد يعسوا له السلعة، وفي النهار يخدموا، والعسا تاع الليل يخدموها باطل، نظير ما يباتوا. كيما يقول لك المعلم هذا عليه يجيب لهم الفطور، العشاء عليهم، وراهم خدامين في ال chantier، يخدموا la tâche ويخدموا la journée، ça dépend كيفاش. قلنا على خاوتي العزاز، دأبوا على ذلك الوضع، خدموا حتى قريب نهاية سنة 99، وإذا بهم صار لهم نفس المشكل خاوتي العزاز. الشتا يا الشتا، البرد كيف كيف. ظاهر انه شغل هذوما اللي يبنوا منا دائما عندهم تاع حرايميت، هذاك تاع اخر المجال كي قريب يكمل يطير عليك هكذا. كيف كيف تخالف معاهم منا، خلصهم هذا، ماشي ما خلصهمش، يقول لهم الحكاية بصح بالسيف، وقال لهم روحوا منا وما على باليش بيكم، ما استعرفش بيكم. قال خلينا الصباح، قال لهم والو. هيا خاوتي العزاز، حمدي واش يقول صاحبو؟ قالوا هاي، قالوا علينا الرولوطه هذيك، تشفى الرولوطه هذيك؟ قالوا بصح بعيدة دوكا وكيفاش وال risque في الليل. قالوا ارواح، واش عندنا، نروحوا لتما وخلاص. خاوتي العزاز، راحوا لتما، دخلوا بالكابات تاعهم خايفين، البرد ديال البرد، شعلوا النار، ما كاش كيفاش، شعلوا النار تزاقات عليهم، شغل طيح عليك الدولة تحكمك تما، راه مشتبه فاش تمرمدك، يحكموك هذوك، تزاقات عليك، راك يسموك ميت، كيما دير ماشي هكذا. قعدوا مساكن البرد وقعدوا مبليين هكذاك، مكمشين في الكوينه، شتا تصب وتنقط عليهم من الفوق. واذا بهم يسمعوا لهفة خاوتي العزاز، يسمعوا طوموبيل فرينات rapide وهبطوا زوج يجراو منها، ومن بعد تم تسمع ال freinage من بلاصة واحدة اخرى، يقولوا قف قف ما كاش، سمع طلقات ناريه. السيد على بالك تبكم تبلوكا، سمع طلقات ناريه، اخرين يجروا، ويسمع واحد جا كيما الرولوطه هذيك وعاود démarra يجري. واحد هكذاك مخبيين، مكبت فيهم الدم، كبت فيهم الدم. واش يدير حمدي هذا؟ الحاجة الاولانية اللي يديرها، على بالو بلي كي اذا تم الالقاء القبض عليه الفوضى هذيك من دوزانو يروح. واش يدير؟ الرولوطه هذيك عندها doublure من الجهة الاخرى، رمى فيها الكابا تاع حوايجو وقعد مخبي تما. صاحبو لا لا، شد ماشي كابا، c'est-à-dire sac à dos، soit sac à dos هذوك صغار الكحوله، هذوك اللي عندهم pièce تاع الحديد، تاع الشريف، هذيك هي ورولون وقيله ولا واسمها. المهم خوتي العزاز، واذا بهم تمتم يقتحموا عليهم، قريب ما تيراو عليهم، حبس برك كيما راك منا، كي شعلوا لومبات فيه وتشوفوا لي torches منا، باين مباشرة بليك ماشيهم. واش راكو ديروا هنا؟ ارواح دي. تم تحويلهم الى الدرك الوطني، التحقق من الهويه. هذا عطى لهم la carte militaire تاعو، قالوا voilà انا اش موليش بلادي، واش كاين. وحوسوا عليهم لقاوهم غير مبحوث عنهم مساكن. كيما يقول لك الخبزة اللي جابتهم منا مناك. قال لهم لحسن الحظ، parce que هذاك الوقت خوتي لازم الوقت الوضع كان متفجر، اي حركة تعتبر تشويش. تحرك خويا ناس ياكلك النار directement. قالوا انا كتب لكم ربي عمر جديد وما تدوروا في بلاصة هذيك. قالوا احنا حاوزنا السيد وما خلصناش ومنا ومناك. وتم اطلاق سراحهم بعدما تم توقيفهم تحت النظر 48 ساعه. صاحب حمدي هذا قرر مباشرة يروح، هذا ما حوش كاع يسقسي، راح يمشي يمشي يمشي، لقى واحد الراعي يسرح لتما. واش وليدي، واش جابك لهنا؟ قالوا نحوس على خدمه. يا وليدي ماشي بلاصة عيانه. قالوا هادي له البارح صرا accrochage هنا، جراو مور زوج وحكموهم والاخر، والله الظاهر انه الثالث وقيل في الدراهم وهرب بهم ولا. قالوا هذا صح، ما حبش يقولوا بليك دراهم في رولوطه منا، plutôt دراهم قلت لهم الفاليزه تاعو، وفعلا دراهمهم يستناو فيه تما. انا حرقنا جزء من القصه، mais معليش خوتي العزاز. مجرد انه لحق الرولوطه، جبد la doublure هذيك، جبدها شوية fort، تكسرت من الجهه، كانت راشيه، vraiment راشيه، و c'est des panneaux sandwich. جبد الكابا تاعو، تكسرت من هيك. اذا به يلمح في القصب هذاك، شاف عفسه شغل كابا طويلة شويه، شغل طرطقت، شغل كي طاحت طرطقت السلسلة تاعها، واشوف عفايس قهويين، شوف عفايس قهويين، شنو هذايا؟ راح قرب ليهم خوتي العزاز، واذا بها كابا خويا العزيز مبيليا. بالباكيات بو 20 وبو 50. هذاك الوقت كانوا بداو 50,000، 50,000 بداو في 95، وفي الطرف كاع كانوا 100 100,000. هي تسمى الهفه هذيك اللي سمعها هذاك تما رمى الكابا وواصل الجري على امل انه ما يحكموش، واذا حكموه بعد مده ممكن يلقاو، même اذا كانوا خاسرين. المهم شغل au moins شغل ils vont pas s'en paraître بالدليل تاعو. قاعد يشوف فيهم السيد هذا، يديهم كيفاش يديهم، فاش يديهم. déjà اصلا كابا هذاك شغل كي طاحت من قوة الثقل تاعها منا، parce que الاخرين قال لك حبسوا في طوموبيل rapidement، والاخرين جاو موراهم كانوا يطاردوهم. donc كي رماهم قوة الثقل كانوا surcharge مرزمين كيما يقول لك، طردقت. بدا يخمم كيفاش يقدر يخرج هذاك المبلغ من تما. مبلغ هذاك الوقت اقل شيء يقدر بالك ب 400 مليون. وخاوتي لاز 400 مليون الوقت هذاك، في الوقت هذا تقدر تقول 4 ملاير ولا اكثر وما تخافش. بدا يخمم كيفاش يدير كيفاش يدير كيفاش يدير. نحى منهم مبلغ هكذا، رسمه صغيره، خطف رسمه صغيرة هكذاك تاع 50,000 وكمل طريقو كي شغل ما صرا والو. راه خاوتي العزاز وسط المدينه، سقسى الاخر. والظاهر انهم دائما شغل التخمام تاعهم هادو، شوف ضربتهم الميزيريه منا، il est très objectif. راح بدا يحوس على chantier جديد خاوتي العزاز، بدا يسقسي منا من هيك، وراح حتى ال commissariat وشرح الوضع تاعو، قال له voilà كنت موقف ومنا وانا كنت militaire وهم حالفين فيا ومنا ومن هيك، وبلاصتنا مازال عيانه والاخر باش ما دبروا لي بلاصة ما كاش. قال نقدروا نديروا فيك مزية، نبعثوك عند واحد تبات عنده، واحد صاحبه واقيلا عنده قهوة ولا انا عنده خاوتي العزاز منا من هيك. يا دبر معاه خدمه. الاخر proposa له واحد ال prix تاع journée بالمقابره، هذا قبل يفوت غير ال tuyau تاعو برك، يفوت l'ASO هذا ما كان قبل. قالوا نبات عندي، ايه وين نبات؟ في بلاصة فلانيه. قالوا شوف، قالوا نبات انا ما نشقيكش فيها. قالوا علاش؟ قالوا parce que انا عندي فاميلتي راهم جايين les immigrés داخلين للجزائر نهائيا، راهم يحوسوا على كريه، راهم بعثوا لي دراهم déjà à l'avance باش نكري لهم هنا، حوس لي بلاصة نكري فيها وانا خدام عندك. وهذا بما انه جابوا له الشرطة منا كان متايق فيه، ففعلا دبروا له maisonnette دار هكذايا على اساس الاخر. وهذا واش يدير؟ اتصل باباه ويماه وقال لهم ارواحوا لعندي، طلع مليح اني voilà عندي دار ومنا ومنا. خلعوا فيه كيفاش؟ قالوا من الله يرزق من يشاء بغير حساب. جاو لعندو فرحوا، والجيران نهار شافوه بالعائلة تاعو جاو منا، وصاهم حكى لهم الحكايه، قال لهم راني لقيت رزمه بابا منا ومن هيك. قالوا شوف انت راك جاي وراهم جايين خوالي انا جايين من فرنسا يجوا يسطاليو هنا على هذه اللي كرينا، يشوفوك بالعائلة كامل ما يشكوش فينا. ما عليناش، قعد معاه بويو باباه. بعد ياما راح اقتص منه مبلغ، جا شرا باباه طوموبيل، شرا باباه طوموبيل occasion، المهم يجيب يروح بها. وبداو خاوتي لازم راحوا البلاصة هذيك نشلوها كامل، واذا بهم خاوتي ماشي غير الكابا هذيك، كاين زوج كابات وشكاره. خاوتي العزاز المبلغ كان كبير. الظاهر انه عملية استيلاء على مركز بريدي ولا بونكا ولا بالك واحد من المرفهين ولا واحد من les importateurs. المهم مبلغ كبير بزاف. هادو ما كما يقول لك دارت بهم الدنيا خاوتي العزاز، وقرروا مباشرة الاستقرار في تلك المنطقة. وشنو ما طولوش بزاف، بدلوا بلاصة، c'est-à-dire باش يبدلوا الجرة، وبعدها بشوية زادوا بدلوا الجرة لغرب العاصمة، ما باش واحد ما يعرفهم منا. ولكن القصة هذه كما نقولوا ظهرت بعد مدة. الأب هدايا ما حبش كما يقول لك يقعد هكذاك، راح كما يقول لك راح لبلادهم، جاب خاوتو ما نساهمش، و بداو شغل رحلة العمل تاعهم باش واش داروا واش خدموا. يقال انهم كما يقول لك نجحوا، ونجح الطفل هذا وتزوج بعد سنوات وكامل من هيك. ولكن يبقى ان نعاودو نحكوا على بالي بلك حكايات هذوما كما يقول تاتيريكم من ومن هيك. الحكايات هذوما خاوتي لازم كان نحكيهم ماشي زعما الاخر، حكيناها في ظرف 14 دقيقة قريب 15 دقيقة خاوتي العزاز. بصح هذاك فاتت عليه ايام الميزيريه، فاتت عليه السخانه، البق، الشتاء، من هيك، الوضع الامني المتفجر، الخلعه، imagine يصدموا عليك، تخاف يتيريو عليك، تخاف يكون هذيك هي اخر اللحظات تاعك، ما على بالكش كاع وين راك رايح خويا العزيز. Vraiment c'est pas facile. و normalement كيما يقول لك الاموال هذه صح صعب تقول واحد فقير. وجيعان وعطشان تقول له رد الماكلة اللي لقيتها في الارض. نفهموا الامور خوتي العزاز، بصح كان على الاقل كان ممكن خوتي العزاز، ما على باليش انايا علاش تصاقات اخويا، اتصل كيما يقول لك un appel anonyme هذاك الوقت من taxiphone لمصالح الامن، قال مبلغ وقدره في بلاصة فلانيه وخلاص coupé. ادي امانتك، قال دي شوية، ما على باليش الا تزاقات ولا بد، ولو انها ماهيش رزقك كيما يقول لك. كل واحد كيفاش راح يقول لي في les commentaires. خاوتي لازم شنو نقول لكم، سبحان الله وبحمده، نشهد ان لا اله الا هو، نستغفره ونتوب اليه، واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. خاوتي لازاز، تهلاو فينا يتهلا فيكم ربي، j'aime، partage، commentaire وكلش. في الاخر خويا لازاز، خبزه طاحت عليك البراقد، ما تروحش لمكتوبك، مكتوبك يجي لعندك، وكي نهار يكتب لك ربي الرزق يجيك كيما يقول لك، لو كان تحت ظلال الموت، رزقك يجيك. وكما قال لك خاوتي لازم ربي يفرقنا بلا ذنوب، والى اللقاء في قصة اخرى ان شاء الله.